يا دابا هادي ضمه. كتغوتي. Oui، هذا ولد معك حويه. دابا هادي ضمه ولا حنايا؟ ماشي ضمه. قال حسبتي هادي. ما عرفتش. لا خويا، ها انت دير دائرة صغيرة وخط مائل. يا كتب. عندك عمودي ولا افقي؟ ومائل. تغوتي. Oui، هي فين غوتي عليه؟ مش عندها. عندنا. انا ما نقول لها. اش غنقول لها؟ ما غوتي عليا. وراه قلت لك شوية، قلت لك غير نكتب ضمه، راه ما قلت لك والو. غادي يدوي معايا بشوية. واخا وليد، واخا دير ضمه صغيرة صافي مزيان هكا. دابا انا كنهضر بشوية ولا كتغوت؟ شوية دابا. ايوا يلا دير، ودرتي الدائرة اللي حيدتيها. ها غادي نحيدها، خليتها الخط حلو. ها؟ خليتها الخط محلول تحت. محلول، يلا سدي. مزيان دابا، وهادي الخط مائل. هاكا ما تطوليش، ها صغيورة. مزيان دابا، حرف الدال زائد ضمة. حرف الدال زائد ضمة. دو. دو، برافو، جيد. يلا كتب دابا حرف الدال ودير لي كسرة. الكسرة هي اللي كتكون تحت. يا هنا. برافو، جيد. يلا دير الكسرة ودير صغيورة شي شوية، صغر من الحرف بحال هكا. هو مزيان صافي. ايوا خشي اللوحة بحال هكا ديرها في المحور. دابا أنا غوتت عليك، ها؟ علاش كتغوت عليا أنت؟ لا ما كنغوتش عليك. ها هو قلت لي. دوز معاك. ها ها. ياك ما غوتيش. وانا أنا غنمشي نقولها لك la maîtresse. قول لها maîtresse. أنا اللي غنقولها لك la maîtresse. قول لها ماما كيف؟ ماما مالها؟ ماما كلا قلت لها لا، أنا غنقولها لها. ونقول لها ولدك الشانع كيغوت. نعم؟ قولي. ايوا واخا. صح؟ كاع ما تضربني. ها؟ كاع ما تضربني. كاع ما تضربك. مزيان، حد هي ماماك. صح.